Bonjour. Alors, في هذا l'exercice هذا غادي نشوفوا la résolution des inéquations, les inéquations اللي كنحتاجوا فيهم un tableau de signes et aussi donc la résolution d'un système en utilisant la méthode de Cramer ou bien la méthode de déterminant. Alors, je vous rappelle que cet exercice a été proposé في le premier devoir du semestre 2. Donc voilà, نبداو بالpremier exemple. Nous avons donc l'inéquation nommée A. Donc si moins racine carrée de 3x plus 2, le tout divisé par x plus 1 strictement supérieur à 0. Alors il تعطاتني inéquation على شكل fraction. أول حاجة كندير هو كنمشي نقلب على les racines de chaque polynôme. هنا إلا كان عندي fraction إلا عندي fraction راه ضروري كتكون عندي بي دو إكس ديفيزي بار كي دو إكس. دونك هنا هادي بولينوم. دونك بولينوم. دونك هاد لي بولينوم هادو سو سون دو دوغري 1. حنا مازال في الدوغري 1. كاين دي ستياسيون اللي كتكون فيهم بولينوم دو دوغري 2. دونك هنا الا تحط لي الا تلاقيت مع فراكسيون، اول حاجه كندير هو نمشي نبحث على لي راسين ديال البولينوم اللي كاينه في الدينوميناتور واللي كاينه في النيميراتور. دونك ولا بغيت نلقى les racines d'un polynôme, il faut chercher à résoudre l'équation p de x est égal à 0. Donc les racines lorsque p de x les solutions de l'équation lorsque p de x est égal à 0 et q de x est égal à 0. اول حاجه كندير هو نحدد لي غاسين. الا اخطات في هذه المرحله هذه راه كلشي كيولي عندي خطا. الا اخطات في لا ديتيرميناسيون دي غاسين دونك راه كلشي تيولي خاطئ، ولا بازيتي على شي حاجه خاطئه راه كلشي مشى ليك. دونك هادوك لي دو بوين كاملين غادي يمشيو. دونك اول حاجه بور ديتيرميني لي غاسين خصني نعرف ديول من هادوك لي غاسين آه ديال بولينوم كي ستروف او نيميراتور هادي كامله. دونك موان راسين كاري دو 3 اكس بلس 2 و لي راسين ديال بولينوم اللي كاينه في الدينوميناتور اللي هي هادي اكس بلس 1. دونك فوالا. دونك الا بغيت نحدد الغاسين ديال البولينوم اللي كاينه في في النيميراتور، هنا ما عنديش بولينوم، عندي بينوم. هاد لا فورم هذا سميتو بينوم. علاش؟ لانه كيتكتب على شكل ا اكس بلس بي. دونك لي راسين ديال هاد البولينوم هادي راه هما لي سوليسيون ديال ليكواسيون. هادشي كامل كديرو كيساوي صفر. تي دوا كيسود هاد ليكواسيون. الا بغيتي تحل هاد المعادله كيف المعتاد، كيف ما اعتدينا، دونك الاعداد كنديهم على اليمين ولي زانكوني نخليهم على اليسار. ا كونديسيون الا غيرت واحد لو تيرم من d'un membre à un autre, on doit changer le signe ديالو. بحال هاد دو il est précédé par plus. الا ديتها الجهه اخرى غتولي précédé par un signe moins. Donc voilà. Alors, moins racine carrée de 3x est égal moins 2. Ce que j'ai fait ici, c'est tout simplement, j'ai déplacé donc les nombres de l'autre membre. Donc, en changeant le signe. من بعد غادي ندير donc هادي غنكتب فيها x est égal. خلي العدد بلاصتو moins 2 وجيب تحتو هاد العدد اللي كيتسمى كويفيسيون دو x. هاد العدد هذا كتجرو بالاشاره ديالو تحت هاد العدد. دونك كتخليه بالاشاره ديالو كتجيبو تحت هاد العدد. دونك سي ديفيزي بار moins racine carrée de 3. Moins racine carrée de 3. Ce qui donne finalement moins divisé par moins, c'est juste 2 divisé par racine carrée de 3. وممكن encore تخلص من هاد la racine في الدينوميناتور en multipliant par racine carrée de 3, ce qui donne finalement 2 racine carrée de 3 divisé par 3. mais احنا ما محتاجينوش دابا، محتاجين غير لي racines صافي. ندوزو دابا البينوم اللي كاينه في الدينوميناتور اي x plus 1 est égal 0. Alors, ou bien نكتب est équivaut. Donc ce sont des mots de liaison اللي كنكتبوهم. هنا راه juste des transformations اللي كنديروهم afin de résoudre une équation du premier degré اللي كتسمى en général بينوم.
دونك هنا x plus 1 est égal 0 est équivaut à alors هنا غادي تعطيني x est égal moins 1 x est égal moins 1 فاش كنحصل على هاد لي غاسين هادو اول حاجه il faut لي كومباري ولا بغيتي تقارنهم. علاش حنا محتاجين اننا نقارنوهم؟ لان بغينا نديروهم في ان طابلو دو سين. هادشي علاش محتاجين نقارنوهم. ولا خطأتي في المقارنه عاوتاني كلشي كيمشي لك، واخا رغم انك جبتي لي غاسين مزيان، ولكن فاش جيتي توضعهم في طابلو دو سين باش انك دير ليتيد دونك دي سين دان بينوم، راه كلشي غادي يولي خطأ. ديسينون دابور ان طابلو دو سين. فوالا ان طابلو دو سين غادي يكون فيه اي لين بور شاك بينوم، وواحد لا لين غندير فيها لا فراكسيون كامله. دونك هاد لا لين هادي كنخليها خاويه لان كندير فيها غير اكس، وكندير فيها لي غاسين، وكندير فيها الانترفال من غادي نمشي حتى لين من موان لانفيني جوسكا بليس انفيني. هاد لا لين الثاني غندير فيه البينوم الاولى اللي كاينه في النيميراتور، وهاد لا لين غندير فيه البينوم الثانيه اللي كاينه في الدينوميناتور. ولا لا لين الاخر غندير فيه دونك لا فراكسيون يعني بينوم 1 divisé par بينوم 2. Voilà, j'ai essayé de dessiner encore les colonnes. Donc la première colonne غادي نعرضو شويه على حساب اننا غنديرو فيه دونك لي بينوم ديالنا. وهاد لي غادي نحتاجو encore 3 كولون. علاش؟ لان عندنا دو غاسين، دونك غادي يكون عندي غاسين هنا، وغادي يكون عندي غاسين هنا، وهنا غادي نمشي حتى بلوس انفيني لان عندنا هنا دونك فراكسيون دو دو بولينوم غيكون لونسومبل ديفينيسيون ديالها موان لانفيني جوسكا بليس انفيني صوف لو بول كنقولوا ليه لو بول. دونك لا راسين ديال دونك لا راسين دي بينوم دو دينوميناتور كنسميوهم لي بول. فوالا غادي نعرفوا كيفاش كنتعاملوا مع لي بول ومع لي راسين هنا. دونك اول حاجه غادي نمشي دونك اكس كتفاري من موان لانفيني حتى لبلوس انفيني، وهنا كندير البينوم الاولى اللي هي موان غاسين كاري دو 3 اكس بلوس 2. ما خصنيش نخطا في شي حاجه، دونك ما ننساش شي اشاره اللي كاين عندي هنا كنتعامل به. دونك عندي موان حط موان، هنا غادي ندوز للدينوميناتور عندي اكس بلوس 1 كنحطهم كيف ما هما. من بعد جو شيرش فينا هو لا غاسين ديال البينوم الاولى. ولا دابور غادي نكتب ليكسبرسيون ا. الوغ ليكسبرسيون ا فيه موان راسين كاري دو 3 اكس بلوس 2 لو تو ديفيزي بار اكس بلوس 1. فوالا اول حاجه هنا عندنا دو غاسين خصني ضروري ندير ليهم لا كومباريزون. عندنا موان 1 inférieur à 2 divisé par racine carrée de 3. وباش عرفتها دونك لان ان نومبر نيجاتيف توجور كيكون inférieur strictement inférieur à un nombre positif. دونك هاد ليطاب راه مهمه بزاف. الا خطأتي في هاد المرحله راه كلشي مشى ليك، ضيعتي كلشي. ما تنساش دير لا كومباريزون قبل ما توضع لي غاسين في طابلو دو سين. كاين اللي غادي يكون عنده صحيح لي غاسين، ولكن المشكل فاش غيجي يوضعهم في الطابلو غادي يوضعهم خاطئين. دونك راه كنوضعوا لا غاسين الاول اللي غادي يكون الصغير، والغاسين الثاني هو الكبير، لان منطلق انا من موان لانفيني حتى لبلوس انفيني. دونك الغاسين الصغير غادي يكون هو موان 1، الغاسين الكبير غادي يكون 2 غاسين كاري دو 3 ديفيزي بار 3. هنا جي ملتيبلي بار غاسين كاري دو 3 غير باش حنا ديجا اتفقنا على ان الدينوميناتور ما يكون فيه غاسين. دونك هادشي علاش ضربنا في غاسين كاري دو 3 قسمنا على غاسين كاري دو 3. غاسين كاري دو 3 فوا غاسين كاري دو 3 اللي هي 3. فوالا دونك فوالا من بعد ما وضعنا لي غاسين اش غادي ندير؟ ليطاب سويفونت غادي نمشي لين باغ لين. دونك انا ساليت من هاد لا لين ساليت منه، غندوز لهذا. انا خدام على دوزيام لين ماتنو. اشنا هي البينوم اللي يدير في الدوزيام لين؟ داير موان غاسين كاري دو 3 اكس بلوس 2. الوغ هاد البينوم هادي اشنا هو لا غاسين ديالها؟ لا غاسين ديالها ديجا لقيتو هو 2 غاسين كاري دو 3 ديفيزي بار 3. غادي نجي نقلب عليه فين كاين في الطابلو، وغادي نوضع فوقو زيرو. المعنى ديالو ان هاد البينوم راه كتنعدم ليا في هاد لا فالور
لان سميتو غاسين. باش يكون غاسين خص بي دو هذاك العدد تساوي صفر. بوغ دير كو الفا ايت ان غاسين دان بولينوم خاص بي دو الفا تكون تساوي صفر. دونك بي ديال هاد العدد راه كتساوي فورسيمون زيرو. فوالا من بعد ابخي خصني نوضع لي سين. دونك توجور حنا اتفقنا على واحد القاعده كتقول سين دو ا ابخي زيرو، و ا هي العدد اللي كيكون مضروب في اكس. دونك هاد الأ هي اللي كنتكلموا عليها، هو العدد اللي مضروب في اكس. سين دو ا ابخي زيرو ها هو زيرو، ها هي ابخي، ها هي افون. ابخي كاين سين دو ا، سين دو ا هي موان. دونك هنا غندير موان، ولا درت موان فورسيمون هنا افون غندير بلوس بلوس. هاد لي كاز كاملين كنعمرهم ببلوس، يعني لانفيرس ديال سين دو ا. صافي. دونك مريت تجاوزنا المرحله ديال لا لين نيميرو 2، ندوزو لا لين نيميرو 3. دونك هاد لا لين اش كنديرو فيه؟ كنشوف اش مكتوب فيه. مكتوب فيه x بلس 1. الوغ x بلس 1 سي ان بينوم اللي كاينه في الدينوميناتور. غادي نبحث على لا راسين ديالها. لا راسين ديالها ديجا حددتو، هو لا سوليسيون ديال ليكواسيون x بلس 1 ايكال 0. غادي نقلب على موان ز وندير فوقها 0. فوالا هادي وليت عارف ابري، وليت عارف افون. 0 هيا ابري، هيا افون. ابري كندير سين دو ا. فين هو سين دو ا؟ هو العدد اللي سابق اكس هنا، الاشاره ديالو هي بلس، هو بوزيتيف. دونك هنا غتكون بوزيتيف بوزيتيف، وهنا نيجاتيف. فوالا بوزيتيف بوزيتيف، ici غتكون نيجاتيف. فوالا من بعد جابليك تو سامبلومون. غادي ندوز، صافي تجاوزنا هاد لا لين. غادي ندوز لهنا، انا خدام هنا دابا. غادي نشوف هاد الفراكسيون كيفاش غادي ندير نتعامل معاه. اول حاجه غادي نبحث على لي غاسين. دونك ان فراكسيون راه عنده غاسين وعنده بول. دونك لي غاسين هما دونك لي غاسين دان بولينوم اللي كاينه في النيميراتور. دونك لي بولينوم اللي كاينه في النيميراتور لي غاسين ديالها راه كيتسماو غاسين عادي. ولكن لي بولينوم اللي كاينين في الدينوميناتور لي غاسين ديالهم كنسميهم اون جينيرال بول. دونك احنا غنعرفوا الاهميه ديال هاد التسميات. دونك بول المعنى ديالها ان ما خصش لا غاسين يكون انكلوي. يعني اشنا هو لا غاسين ديال البولينوم اللي كاينه في الدينوميناتور هنا اكس بلس 1. دونك لا غاسين ديالها راه هي موان ز. فين كاينه موان ز هي هادي. دونك الا عندي فراكسيون اول حاجه كندير هو واحد دوبل باغ. دونك دوبل باغ سا سينيفي بلي خصني نخرج هذيك لا فالور من لونسومبل دي ديفينيسيون. علاش؟ لان si j'essayais de remplacer x par moins 1 j'obtiens quelque chose divisé par 0. or احنا تعلمنا بلي ما يمكنش نقسم شي عدد على الصفر. دونك لا ديفيزيون بار 0 هي امبوسيبل. هادشي علاش كنديرو هنا دوبل باغ. فوالا هادو كنسميهم بول. دونك لي بول à exclure. غادي نديرو هنا les pôles à exclure. وهاد à exclure خصني نديرها في الطابلو ونديروها حتى في لونسومبل ديال لي سوليسيون ديال ايكواسيون. دونك هادشي علاش كنديرو هنا دوبل باغ ما كنديرو زيرو. با كونطخ لي غاسين اللي كاين ديال بولينوم كي ستروف او نيميراتور راه كندير فيها زيرو عادي بشكل عادي. دونك بقى ليا دابا نعرف اشنو غادي ندير هنا في هاد لي كاز، هاد لا كاز وهاد لا كاز وهاد لا كاز. دونك هنا كنجي ندير لا ميتيبليكاسيون. هنا عندي ديفيزيون. plus divisé par moins c'est moins, plus divisé par plus c'est plus, et négatif divisé par positif c'est négatif. فوالا هادو قواعد كلشي راه عارفهم. دونك هنا غتعطينا موان وهنا بلس وهنا موان. دونك صافي سالينا من طابلو دو سين. دابا خصنا نرجعو للسؤال. دونك رحنا ماشي لوبجيكتيف ديالنا هو ايطابلير ان طابلو دو سين، مي هنا لا كيسيون اي تو دوموند دو ريزودر دون ار لي انيكواسيون سويفونت. دونك هنا راه بغينا l'ensemble des solutions ديال هاد لينيكواسيون. or l'ensemble d'une inéquation راه هو
انترفال، ولا بغيت هذاك الانترفال خصني نقلب عليه من الطابلو. دونك هادشي علاش حنا درنا الطابلو غير باش نسهلو علينا دونك الخدمه. دونك شوفوا معايا، اول حاجه كنركز عليها هو هاد لينيكواسيون اش فيها من سامبول، اشنا هو لو سامبول هنايا. دونك هنا تيهمني بزاف نعرف هاد لو سامبول. دونك هنا هاد لو سامبول سميتو ستريكتومون سيبيريور ا، ستريكتومون سيبيريور ا. دونك غنعرفو كيفاش نتعاملو معاه. دونك فاش تيقول لي ستريكتومون سيبيريور ا، اول حاجه نتفقوا عليها. دونك strictement supérieur à A. هنا عندنا دو شوز. اول حاجه غادي نتفقوا عليها هو اننا خصنا نشوفوا الانترفال اللي فيه بلس. اول حاجه غادي نمشي لا زون اللي فيها بلس، لا زون. دونك لا زون اللي فيها بلس. تاني حاجه غادي نقول les racines à exclure. Les racines à exclure. ثالث حاجة غادي نقول les pôles à exclure. دونك فوالا هذه هي طريقة التعامل مع هاد لو سامبول هذا الا كان ستريكتومون سوبيريور ا. دونك غادي نمشي لا زون اللي فيها بلس. فين هي لا زون اللي فيها بلس؟ انا غير غادي نحاول نبينها. دونك ماشي بالضروره انكم ديروا لها لي كولور. دونك كنمشي لا زون الاخرى. دونك ديما كيهمني انا السطر الاخير اللي فيه الفراكسيون، اللي فيه دونك لينيكواسيون ا ريزودر. دونك هي هذه، ماشي هادو ما تيهمونيش، تهمني هادي انا. هادشي علاش لوبجيكتيف من الطابلو كامل هو نعرف هاد السطر هذا. هاد السطر هو اللي كيهمني دابا، واللي كيهمني فيه اكثر دابا باش عرفت اننا عندنا ستريكتومون سوبيريور. كيهمني هاد لا زون هادي. هاد لا زون كتبدا من موان زان وكتمشي حتى ل 2 راسين كاري دو 3 ديفيزي بار 3. لهذا غادي ندير اس ايت ايغال، اس ايت ايغال غادي نمشي من موان زان حتى ل 2 racine carrée de 3 divisé par 3. فوالا، وغنطبق هاد لونسومبل لي زاسوس اللي حطيت هنايا. دونك عندنا 3 زاسوس، ها هي الاولى طبقات. الثانيه قلنا لي غاسين ا اكسكلور. اشنا هو لا غاسين هنايا؟ هو هذا. دونك الغاسين هذا غاسين. با كونطخ موان 1 سي ان بول ماشي غاسين. دونك هذا سي غاسين وهذا بول. لي بول انكور ا اكسكلور. دونك لا كان ا اكسكلور خصو يكون خارج. دونك هاد لي فليش هادو، هاد لي كروشي غادي يكونوا بحال هكا في هاد الاتجاه هذا. فوالا فينالمون جي ريوسي ا ريزودر هاد لينيكواسيون اون اوتيليزون ان طابلو دو سين. غادي نذكر دابا بعجاله يكون كان عندي لو سامبول انفيريور ا. غادي نكتبها ونمسحها. دونك هنا اول حاجه غادي نشوف لا زون هي اللي غادي نختار، هي اللي فيها موان. On a encore les pôles à exclure et les racines à exclure. Donc voilà la même chose. غادي نكتبها وغادي نشوف لونسومبل سوليسيون. كون كان عندنا هاد لو سامبول هذا، كون كانت لينيكواسيون ما فيها ستريكتومون سوبيريور ا، كون كان فيها ستريكتومون انفيريور ا. دونك غادي نمشي من موان لانفيني حتى الغاسين الاول اللي هو موان 1 وكنديرو يونيون بيسكو عندنا هنا دو انترفال. شوفوا معايا هنا عندنا موان هنا وعندنا موان هنا. دونك موان ديال هاد لا زون راه هي غادي نمشي من الانترفال من موان لانفيني حتى لموان 1. فوالا ici. Donc on commence de moins l'infini jusqu'à moins 1, fait un moins. On commence de moins 1 jusqu'à 2 racine carrée de 3. هنا بلس ما غاديش ناخذ هاد الانترفال à exclure. دونك الا بغيت نحيد واحد الانترفال راه كنستعمل يونيون. دونك هادشي علاش درنا هنا يونيون. دونك فوالا نكملوا هاد لا سوليسيون. هنا جو كومونس دو 2 racine carrée de 3 divisé par 3 jusqu'à plus infini. و توجور هاد لي بورن ديال موان لانفيني بلس انفيني راه كيكونوا اكسكلو. بقى ليا دابا لي كونديسيون الاخرين هما لي غاسين ا اكسكلور. دونك لي غاسين هنا عندنا غاسين واحد اللي هو هذا، لي بول ا اكسكلور انكور. فوالا
هذا هو l'ensemble solution في حالة إلا عندي لين إيكواسيون فيها strictement inférieur à a وما فيهاش هاد لو سامبول هذا strictement supérieur à a. فوالا دابا بقى ليا لا ريبونس نجاوب على كون كانت لا سيتياسيون فيها او ايغال دونك او ايغال شنو هو اللي كيتزاد. دونك اول حاجه غادي نحتفظ بهادشي كامل غير حاجه وحده اللي كنزيدها هنا او ايغال دونك لا ميم شوز لا زون بلس ليبول كيبقى ليا لا ميم شوز ا اكسكلور مي هنا لي راسين ا اكسكلور. دونك فوالا كون كان عندي انفيريور او ايغال ا دونك لونسومبل سوليسيون غادي يكون هو اس est égal دونك قلنا لي بول ا اكسكلور ولكن لي راسين ا انكلور هنا ا انكلور ماشي دونك لي راسين ا انكلور دونك حكى عندي او ايغال دونك هنا خصني ندير ا انكلور. دونك لي راسين ديالنا هما 2 racine carrée de 3 divisé par 3 خاصها تكون inclus و لي بول توجور ا اكسكلور دونك حتى حاجه ما كتغير في لي بول توجور لي بول خصني نخرجهم لان ما يمكنش نقسم على الصفر. كون كانت عندي سوبيريور دونك هنا هاد لو سامبول هاد الانترفال اللي خدمت عليه دابا راه الانترفال سوبيريور او ايغال ا. دابا غادي نمشيو لانفيريور او ايغال ا يعني هذا غادي ناخذ لونسومبل سوليسيون كيف ما هي دونك غتعطيني انكور اس اللي كيتغير هما لي زانترفال دو راسين كاري دو 3 divisé par 3 بلس انترفال بلس انفيني. دونك هاد الانترفال هذا اللي غيتغير فيه هو ان هنا عندنا اكسكلو وهنا غتكون انكلو. فوالا هذا هو لا ديفيرونس ما بين هذه وهذه وهذا هو لا ديفيرونس ما بين هذه وهذه. دونك نوتي بيان هنا كنتعامل مع هاد لي سامبول دونك كل سامبول عندي طريقه التعامل معاه. دونك توجور غتعقلوا على حاجه وحده ان لي بول توجور في الفراكسيون il faut l'exclure. Je vous rappelle que les pôles هما les racines ديال البينوم qui se trouve au dénominateur دونك اللي كاينه في المقام. دونك علاش لان ما يمكنش نقسم على الصفر. Voilà où les racines toujours à exclure il est strictement supérieur à ou strictement inférieur à. كون كانت عندنا و égal il faut l'inclure. donc les racines خصهم يكونوا داخلين في الانترفال. فوالا هادو هما لي ستياسيون انا شرحتهم كاملين رغم اننا ما عندناش في هذا ليكزارسيس. غادي ندوزو دابا البرودوي سي لا ميم شوز. برودوي دونك غادي يكون عندنا لا ميم شوز دونك غادي نشوفو نوفيل باج. دونك فوالا برودوي كيف ما تعرفنا عليها. دونك هنا اول حاجه غادي ندير il faut déterminer les racines de chaque binôme. دونك لا فيديو غيكونطوي شويه ولكن ضروري خصني دونك في هذا التمرين هذا خصني نقول دونك لي ستياسيون كاملين باش ماشي نخدمو غير هذا التمرين هذا نعرفو كيفاش كنحلو لي زيكزارسيس كاملين اللي فيهم فراكسيون ولا فيهم دونك برودوي. دونك فوالا الا تعطاني برودوي انكور كنتعامل معاه بحال كنتعامل مع لا ديفيزيون. اول حاجه غادي ندير لا بروميير ايتاب il faut déterminer les racines. دونك لي راسين كندير 5x دونك سي ريزودر ليكواسيون. دونك ليكواسيون هادي ان ايكواسيون كنحولها انا لايكواسيون كنحولها ليكواسيون وكنطبق لا دونك تنطبق لا بروبريتي ديال ايكواسيون برودوي نول. دونك هنا غادي نقول soit moins 5x plus racine carrée de 2 est égal 0 ou 7x plus racine carrée de 3 est égal 0.
هنا الى وصلت لهاد المرحله هادي غادي نستعمل القواعد دونك pour résoudre une équation du premier degré. اول حاجه il faut isoler l'inconnu à gauche et les nombres à droite. donc les nombres غنديهم اليمين ولا غيرت ل- الا غيرت واحد لو نومبر من واحد الجهه للجهه الاخرى خصني نغير ليه الاشاره ديالو الا كان مسبوق بسين بلس ولا سين موان. باغ كونطخ الا كان برودوي الا كان كويفيسيون داك الساعه ما كتغيرش ليه الاشاره. دونك هنا غتعطيني موان 5 اكس est égal موان راسين كاري دو 2. علاش؟ لان حركتو ديتو الجهه الاخرى. و 7 اكس est égal دونك هاد العدد هذا ندير الجهه الاخرى غيولي موان راسين كاري دو 3. Voilà. Après, غتولي عندي x est égal moins racine carrée de 2 divisé par moins 5. هاد الموان هاد العدد هذا بيسكو هو كيتسمى كويفيسيون لان مضروب في x. الا ديتو للجهه الاخرى ما غاديش نغير ليه الاشاره ديالو غيبقى بالاشاره ديالو لان هذا كويفيسيون. باغ كونطخ هاد العدد هذا كان تاغم. هادشي علاش فاش حركنا ديال الجهه الاخرى غيرنا ليه الاشاره. Donc voilà, on va dire où x est égal moins racine carrée de 3 divisé par 7. Finalement, l'ensemble solution de l'équation, x est égal, donc l'objectif d'y aller en sauté, donc x est égal racine carrée de 2 divisé par 5 et x est égal moins racine carrée de 3 divisé par 7. On a encore dire où لان حنا ما محتاجينش لا سوليسيون ديال ليكواسيون. باغ كونطخ حنا محتاجين غير نشوفو دونك لي راسين دو شاك بينوم. من بعد فاش لقيت لي راسين il faut donc que je dessine donc un tableau de signe. وهاد الطابلو دو سين انكور غادي يكون بحال الطابلو الاول. غادي يكون فيه دونك 3 كولون دونك فوالا. وغنوضع فيه هاد لي راسين الترتيب ديالهم يكونوا مرتبين. فوالا فوالا طابلو سين. دونك لا بروميير لين كيف ما اتفقنا غادي يكون غير ديال لا فالور دو اكس لا فارياسيون دو اكس كتمشي من موان لانفيني لبلوس انفيني ان باسون بار لي راسين. و لي راسين غادي نمشي من الغاسين الصغير حتى للغاسين الكبير. ما يمكنش ندير الغاسين الكبير هو الاول عاد نتبعو الغاسين الصغير. دونك انا غادي نخلي واحد لا لين غندير فيه الغاسين الاول لا غاسين الثاني. وهنا غتكون عندي لا زون اللي غتمشي حتى لبلس انفيني. فوالا فينالمون هاد الطابلو هذا بقى ليا غير ندير فيه دونك لي لين اللي غادي ندير فيهم دونك لي بولينوم اللي عندنا او بيان لي بينوم. هنا ما عندناش بولينوم عندنا غير بينوم. Je vous rappelle que binôme c'est de degré 1, par contre polynôme c'est n'importe quel degré. Je commence de moins l'infini jusqu'à plus l'infini. ولكن هنا اتونسيون غادي نكتبها بواحد لا كولور. شوفوا معايا لي غاسين راه ماشي غير كتجي كتوضعهم كيف ما هما لقيتيهم هنا. لا خصك ترتبهم. خصك ضروري تبدا بالصغير عاد تتبعو الكبير. دونك اكبر خطا ممكن توقع فيه ان درتي كلشي مزيان ولكن في طابلو دسين ما وضعتيش ليا هادو مرتبين. دونك راه كنوضع شوف هنا انا كنطلق من موان لانفيني حتى لبلوس انفيني ضروري حتى لي غاسين تا هما كنديرهم بالترتيب. دونك الغاسين الاول هو الصغر moins racine carrée de 3 divisé par 7. وهنا كندير racine carrée de 2 divisé par 5. فوالا فاش حصلنا على هاد الطابلو هذا غادي نجي نتكلم على لي بينوم اللي عندنا. دونك لي بينوم اون كيستيون اللي فيهم برودوي. دونك انا لي بينوم اون كيستيون هما عندنا البينوم الاولى هي moins racine carrée moins 5 x plus racine carrée de 2. البينوم الثانية هي 7x plus racine carrée de 3. 7x 7x plus racine carrée de 3. فوالا من بعد غادي نشوف اشنا هو لينيكواسيون اش فيها برودوي. دونك هنا موا دونك البينوم الاولى في البينوم الثانيه 7x plus racine carrée de 3. فوالا من بعد غادي نشوف غادي نتكلم على سطر بسطر انكور. دونك فاش ساليت هاد لا كولون هذا غنجي لهاد السطر انا خدام هنا دابا هذا ساليتو
وهاد لا كولون حتى هو ساليتو. دونك انا خدام هنا، دونك درت 10 بوان باش نعرفو حنا فين خدامين. غادي نمشي لهاد السطر هذا، غادي نشوف اشنا هو عندي. دونك عندي واحد البينوم اللي فيها موان 5 اكس بلس غاسين كاري دو 2، خصني نبحث على لا غاسين ديالها. لا غاسين ديالها ديجا لقيتو، اللي هو غاسين كاري دو 2 ديفيزي باغ. دونك فوالا ها هو لا غاسين ديالها. دونك هي الاولى هادي. دونك ها لا غاسين ديالها، لا غاسين ديالها هو غاسين كاري دو 2 ديفيزي باغ 5. فوالا غير باش بينت ليكم، انا ما بغيتش نمر غابيدمون، خصني ضروري شي حويجات لان بزاف التلاميذ تيديروا هاد الاخطاء هادو، ما كيركزوش على الزيرو فين يوضعوه. دونك الزيرو كنوضعوه فوق لا غاسين ديال هاد البينوم، ماشي فوق هذا. دونك فوق هذا غاسين كاري دو 2 ديفيزي باغ 5. اي الا كان هذا هو الغاسين ديال الاولى، هذا هو اللي غادي يكون الغاسين ديال الثانيه. دونك نوتي بيان ها هو باين. دونك سي غاسين كاري دو موان غاسين كاري دو 3 ديفيزي باغ 7. فوالا صافي سالينا من هاد المرحله، وضعنا لي زيرو. وفي دابا بقى لينا نتعاملوا مع لي سين. دونك هنا القاعده كتقول لك سين دو ا ابري زيرو، توجور كنعاود نكررها. دونك سين دو ا، سين دو ا ابري زيرو. المعنى ديالها ان خص ضروري تعرف ا اكس بلس بي، وتعرف لو زيرو. لو زيرو هو الزيرو اللي وضعنا هنايا. سين دو ا ابري زيرو. شنو هو ا ديال البينوم الاولى؟ هو موان 5. موان 5 الاشاره ديالو هي موان. دونك موان غتكون ابري زيرو. فوالا ابري، فوالا افون. هاهي ابري. دونك هادي هي ابري، هادي هي افون. دونك هنا غتكون الاشاره ديال هاد موان 5، العدد اللي مضروب في اكس. ما كنديرش في هاد العدد، انا كندير غير في هاد العدد اللي مضروب في اكس. دونك الاشاره ديالو لو سين ديالو سي موان. موان هنا بلس بلس. فوالا وهنا غتكون بلس بلس، هنا موان. من بعد غادي نطبق دونك القاعده ديال الاشارات. موان فوا موان سي بلس، بلس فوا بلس سي بلس، اي موان فوا بلس سي موان. دونك موان بلس موان. ولكن نوتي بيان هنا ضروري غادي ندير دي زيرو. علاش؟ لان عندنا برودوي، ولا كان عندك برودوي ما كتسولش على لي باغ، لي دوبل باغ اللي درنا في فراكسيون كما سبق لنا تعرفنا عليهم في بروميي اكزومبل. دونك نديرو دونك دي زيرو كوم سا. فوالا من بعد فسالينا الطابلو غادي نرجع لينيكواسيون ونقول اش عندي فيها، شنو هو لو سامبول اللي عندي. انا تكلمت على لو سامبول اللي كان عندي هو inférieur ou égal. alors الا كان عندي inférieur ou égal، اول حاجه غادي ندير هي خصني ناخد دونك زون اللي فيها موان. ثاني حاجه لي غاسين à inclure ou l'épaule à exclure. هنا ما عندناش لي بول، عندنا غير لي غاسين. دونك غناخد لا زون موان ولي غاسين غادي ندخلهم صافي. هذا هو الاستنتاج اللي ممكن انني نديرو. غادي نمشي دابا للطابلو وغادي نشوف لا ديرنيير لين، وغادي نشوف لي زون اللي فيهم موان. فوالا لي زون اللي فيهم موان هما هاد الاولى والاخرى. دونك اس ايت ايغال هاد الانترفال الاول كي كومونس دو موان لانفيني. بلاتي نبين ليكم باش تلمون سي كومون في بور trouver donc l'ensemble de solutions. كنمشي من موان لانفيني حتى لين، حتى الموان غاسين كاري دو 3 ديفيزي باغ 7. موان غاسين كاري دو 3 ديفيزي باغ 7. ولكن هنا قلنا لي غاسين ا انكلور لان عندنا او ايغال. بيسكو هاد الانترفال فيه بلوس غادي نحيدو، ولا بغيت نحيدو غندير واحد اليونيون. دونك علاش؟ لان عندنا انترفال يونيون انترفال، يعني كنزيد هاد الانترفال على الانترفال الاخر وما يمكنش يكونوا متصلين. دونك هنا راه كاين واحد لا ديستانس، واحد لاسباسمون ما بين لا بروميير راسين و لا دوزيام. هادشي علاش درنا يونيون، كاين واحد لو ترو، واحد الفراغ. دونك هنا غادي جو كومونس دو راسين كاري دو 2 ديفيزي باغ 5 جيسكا بلس انفيني. علاش؟ لان هنا عندي موان. دونك جو كومونس راسين كاري دو 2 ديفيزي باغ 5 بلس انفيني. فوالا لونسومبل سوليسيون ديال هاد لينيكواسيون.
ما بغيش لا فيديو يكون طويل، غادي نشوفو الا كاينه لا بوسيبيليتي باش نشوفو دونك لا سوليسيون ديال لينيكواسيون الثانيه. حك لينيكواسيون الثانيه افيك لا فالور ابسولي غادي تكون فيها دونك ان طابلو دو سين، وغتكون فيها لي تيت دو كا، الانترسيكسيون اكسترا، اللي هذا غنخليه في فيديو اخر.